السلام عليكم l'équipe، راكم يا BCF is back. فيديو اليوم كالعادة راح يكون story time. راح نحكي لكم واحد الحكاية صرات لي ليا، عندها ça fait longtemps من اللي صرات، واحد 7 سنين هكذاك. انا عمي كي كنت نقرا quatrième année في ال CEM. قصة النهار اللي سرقوا لي التليفون، ونشفى لها كنت هذاك العام وين كسبت فيها تليفون شباب وخبطوني فيه. شكون اللي خبطني فيه؟ دوك تعرفوا في الحكاية تاع اليوم. sinon قبل ما تبداو تتفرجوا خوتي العزاز، هبطوا لتحت ديروا لنا j'aime لهذا la vidéo، واذا كنت اول مرة تشوف قناتي abonner وفعل الجرس باش يوصلك غير جديد. آيا مطولش عليكم بزاف، نبداها. الحكاية تاعنا كانت في عامي تاع ال BEM، العام هذاك اللي صراو لي فيه بزاف مشاكل. كيما حكيت لكم déjà قصتي مع استاذ تاع الاجتماعيات، والحكاية اللي راح تسمعوها اليوم، وقصتي مع استاذ العلوم اللي وعدتكم بها بنحكيها لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. المهم نشفى لها واحد النهار كانت عندنا حصة تاع français، مريحين نقراو عادي، ومن بعد bon حنا كانت قرينا واحد الاستاذة هايلة بزاف، كنا نديرو معاها الدرس في نص ساعة. نص ساعة هذيك تشرح لنا تكتب لنا فيها، ومن بعد نص ساعة اللي تبقى نبقاو مريحين، وهي تخرج برا تروح تقصر مع المراقبات والاستاذات الاخرين. المهم كانت chaque séance هكذاك، حتى واحد النهار اللي خرجت فيه وخلتنا مريحين وحدنا في ال classe. و bien sûr مادام حنبقاو مريحين وحدنا حنبقاو مقصرين، نغنوا، نضحكوا، تلقاهم يتجاراو داخل ال classe، الطوايش تاع الدنيا كاع نديروهم. mais هذاك النهار بالذات زادوا فيها بزاف، اللي تلقاه يعيط، الاخر يردف في صاحبه. وانا واحد من الناس كنت جاب التليفون تاعي و connecté، en plus كان عندنا ويفي مطلوق داخل ال CEM، وداني نقول لك كانت حاكمه و ça y est. mais وفجاة تصدم علينا الاستاذة، تشوف التلاميذ اللي كان نايض حكم بلاصتو، اللي كان يعيط غلق فمه، وانا اللي كنت جاب التليفون خبيته داخل القجر direct. وبدات تعرش لنا، انتوما ما تحشموش وزعما راكم كبار والعام الجاي راكم طالعين للل lycée، كيفاش العياط تاعكم راه يتسمع من برا؟ وراكم تعرفوا الاساتذة كي بداو يزيدوا عليها. المهم درت لنا موعظة، نساتنا بالهضره حتى صونات، غير صونات نحكم ال sac à dos ديالي ونخرج direct. المهم انا رايح للدار، وفي الطريق قعدت نخمم زعما العجوز اش تكون دارت لنا فطور، الواحد راه ميت بالجوع، تخاف يلقى اللوبيا ولا كاش عفسه عيانه. وانا لقيت عفسه عيانه، نخرج برا نشري sandwich frites، بصح واقيل ما يكفينيش الحال. صبرت نشوف شحال الساعة، انا غير حطيت يدي في الجيب ما لقيتش التليفون. أوه. زدت حطيت يدي في الجيب الاخر ما لقيتوش، فتحت ال sac à dos نقلب نقلب والو، التليفون ما كاش. وثماك كانت الكارثة، قلبي ولا يخبط، قعدت نتفكر وين خليته، حتى وين تفكرت باللي الأستاذة كي دخلت علينا في ال classe خبيته تحت القجر تاع الطابلة. طلعت نجري للدار، حطيت ال sac à dos ديالي وجيت خارج. حكمتني يما وينك رايح؟ قلت دقيقة برك دوك نجي، ونروح نجري لل CEM. غير دخلت رحت direct للبلاصة تاعي، أنا هبط راسي تحت القجر ما لقيتش التليفون. زدت حوست في الارض وقلبت كاع ال classe والو ما لقيتوش، قلت زعما ما يكونوش رفدوه وداوه للمراقبين. خرجت رحت للمراقبه لقيتها تماك، قلت لها نسقسيك برك، ما شفتوش كاش تليفون ولا جابوه لكم مقبل على 12؟ وهذا كان الامل تاعي الوحيد، حتى قالت لي لا لا ما جابونا حتى تليفون. ثماك ça y est فقدت الامل وقلت التليفون ما راحش يزيد يولي. المهم عاودت وليت للدار، غير لحقت سقساتني يما قالت لي علاش خرجت direct هكذاك تجري؟ قلت لا والو غير صاحبي عندي بزاف ما شفتوش عيط لي رحت نشوفه. حطت لي الفطور وانا والو، c'est bon l'appétit كوبات لي، مريح نخمم في التليفون كيفاش راح وكيفاش راح نصارح دارنا ونقول لهم باللي التليفون تودر لي. والعيان اكثر عن بالكم وين ديك النهار اللي تودر لي التليفون وكنت داير له لا schéma لا كود. المهم وانا مريح نخمم ونستنى في الزوج وقتاش تلحق باش نروح نحوس عليه، جات لعندي يما قالت لي وش بيك مريح غير تخمم، راني نشوف فيك من مقبل وانت غايص. قلت لها لا لا ما بيا والو. قالت لي كيفاش موالف تجي direct من القراية تبدا ت connecter، دوك راني نشوف فيك غير قاعد déjà وراه التليفون تاعك. ربي دوكا كيفاش راح نقول لها؟ قلت لها راني حاطه من هي chargé. قالت لي صح، وجات رايحة. انا بالي c'est bon نسيت الحكاية وراحت، حتى ولات لعندي قالت لي ما كانش في ال chambre، وين راه تليفونك اشرف؟ ça y est كشفت، انا قلبي ولا يخبط، قلت زعما نقول لها ولا ما كان لها، نقول لها ولا خطينا. قلت لها يما نقول لك الصح، التليفون تاعي داتو لي الاستاذة، ويا ليتني في هذيك اللحظة ما كذبتش عليها. قالت لي كيفاش داتو لك الاستاذة؟ قالت لي شوف والله هذه الخطرة ماني رايحة نجيبو لك. وهي ما كانش عندها بزاف ملي دات لي الاستاذة déjà التليفون وراحت يما جابتو لي. المهم قالت لي غير مسحني فك وما كان لا تقول باباك، parce que هذيك هي الكارثة. هذا الشيء قلت لها الاستاذة داتو لي برك ودارت هذا الشيء، تما لو كان نقول لها باللي تودر لي. ربي يجيب الخير. المهم قلت لها ça y est ça y est، نسى الحكايه. المهم عاودت وليت العشية نقرا وداير امل اني نعاود نلقاها. دخلت للساحه وتلاقيت بهذاك اللي يريح معايا، قلت له يا خو، صباح ما شفت حتى تليفون في القجر تاعي، parce que نسيتو كي رحت للدار وعاودت وليت ما لقيتوش. سي تشوكا، قال لي كيفاش التليفون تودر لك؟ كيفاش هادي تودر لك؟ اصبر اصبر شو نعيط لك. وراح زعما يعيط لي، بدا يصوني صوني صوني، والو، واحد ما رفد. قلت له باينة يا خو، هذا راه مسروق، واللي سرقوه مستحيل يرفد عليا. قال لي لا لا، وما كاش منها هذه، دوكا ندخلوا لل classe نغلقوا عليهم الباب ونحطوا لهم مصحف يحلفوا كاع عليه. يا ودي اصبر، شاك تهدر من مصحف؟ راك في عقلك سي محمد؟ ما هذا اللي يسرقوك تسنى منه يقول انا ديتو عادي؟ خلينا يرحم بابا. قلت له الحل راه باين، نروح العشية لل commissariat ونشتكي. كنت حاب نروح وحدي زعما بلا ما نقول لدارنا. المهم دخلنا لل classe، ال moral هابط لي وكاره حياتي. ومن بعد imagine هذاك اللي مريح قدامي واش راح يدير؟ شوف فيه يدور عليهم واحد بواحد ويسقسي فيهم على التليفون تاعي. تسمى انت دوكا راك فضحتني، اللي ما كانش على بالو بحكايتي ولا يعرفها. عباكم هاوشني. قلت له يا خو يرحم بابك، ça y est خلينا منهم، دوك انا العشية ونشوف كيفاش ندير. قال لي خلاص خلاص، ما لا عيط لي العشية نروح معاك انا ال commissariat. وين تجي وين تجي يرحم بابك؟ انا ما فهمش، تقول شي هو اللي تودر له التليفون ماشي انا. المهم العشية وليت للدار وانا مريح، نشوف فيه ما تخزر فيا. قالت لي واش ما رجعولكش التليفون؟ مش شح فيك، ناس تروح تقرا وانت جابت لي التليفون وتكونيكتي. قلت لها في قلبي يا ودي سكتي سكتي، كو غير داتو لي الاستاذة هذا راه داوه كاع. هيا زدت شويه، من بعد خرجت برا، كنت ناوي زعما نهبط لل commissariat ونروح نشتكي وهو وحدي تاني. المهم لحقت تماك، انا بقيت غير حال فمي مريح ندور الداخل وما فاهم والو، حتى انا درت ونشوف واحد الهجمة جاي لعندي. اسمع انت، روح تلعب بعيد امشي. انا قلت اليوم نبات في السيلون، الهرب تسلم ونقلع نجري تماك. انا قلت هذه ما فيهاش تاع نروح نشتكي وحدي، ça y est نقر لدارنا وخلي اللي يصرى يصرى. المهم وانا مولي للدار مريح نخمم كيفاش نصارح دارنا وكيفاش نجيبها لهم تاع باللي داولي التليفون. Problème ما كنتش نخمم في التليفون كيفاش راح قد ما كنت نخمم كيفاش راح نقول لدارنا بلي التليفون راح لي. ومريح n'imaginer زعما لو كان نقول بابا يرميني بالطاقة، ها هو ما شكيت بالك يدخل فيا ب coup de ciseaux ديالها، ها هو وليني خايف منها بيتني برا كي كلب. المهم الحق الليل وتلمت العائلة كامل باش تتعشى، ومريحين مقصرين نضحكوا، وانا مريح غير نشوف في بابا نقول ها هو شوف مادام راه فرحان، هذيك هي ن profiter l'occasion ونقول له، بالك ما راح يقول والو، هذيك هي تبان لي هذا هو ال moment. بات شاف فيا قال لي يا اشرف واش بيك تخمم؟ وقيل غرقوا لك البوابه. ومن بعد شافت فيا يما وقالت لي غير قول بابا، قول له مادام راه فرحان ويضحك ما يقول لك والو. بعد شاف فيا قال لي علاش واش كاين؟ اهدر اهدر normal. شفت فيه وانا نتبسم، قلت له التليفون تودر لي. كيفاش؟ نسيتو الصباح في ال classe وكي وليت باش نجيبو ما لقيتوش. قال لي هذا الشيء راه من الصباح وما قلت لناش، وتجيني سقله وتزيد تجيني سقله واحدة اخرى من عند يما. قالت لي علاش تكذب عليا الصباح وتقول لي داتو لي الاستاذه؟ قلت لها يا ودي خفت نقول لكم تودر لي وما يعجبكمش الحال. قال لي بابا بلع فمكم، مشي معايا نهبطوا ال commissariat نشتكو. لبست قشي على السريع وجيت هابط انا وبابا رايحين نشتكو. المهم خوتي هذا كان الجزء الاول من الحكاية تاعنا. الا حبيتوا نديكم ال part deuxième كيفاش باش رجعت التليفون تاعي، وصلوا لنا هذا la vidéo ل 18000 j'aime برك، وروحوا الانستغرام تاعي باش ما تراطيو حتى جديد. انا ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم وسلام.